السلام عليكم، مرحبا فيكم من جديد. فيش داعي أضلني أكمل الديباجة مثل كل مرة. أنا يعني صرت حابة بهالفترة أبدأ إني يعني كل مرة أحاول أعطيكم دفعة من الإيجابية، وكيف شوي تحاولوا تحسنوا نفسيتكم وتساعدوا حالكم إنكم تطلعوا من الشعور السلبي الموجود جواتكم إذا كان موجود. يعني بتوقع كلامي اللي بدي أحكيه يمكن بينطبق مش بس على مرضى، على أي حدا عنده مشكلة هلأ ضايقيته، مخربة عليه يومه، منغصة عليه مزاجه. لأنه برأيي، يعني هذا رأي شخصي، لأنه سواء أنا كنت متضايقة هلأ من مرض، ولا متضايقة من مشكلة مادية، متضايقة من مشكلة عائلية، متضايقة من مشكلة زوجية، متضايقة من أي نوع من المشاكل أو بشغلي أو بأي شيء، الحزن مكانه واحد عندنا كلياتنا البشر. يعني أنا لما أحزن بالقلب أنا بحزن بالقلب، فشخص ثاني ما راح يكون عم بيحزن بالكلى، والثالث بالكبد. كلنا عم نحزن نحكيها بقلبنا، يعني أوكي، فبقلبنا بدماغنا. مش هذا المهم، المهم إنه الحزن هو بغض النظر شو سببه. هلا له درجات له درجات، ولكن لما أحكي أنا حزنانة شو ما كان السبب، فهو شعور الحزن، هذا الشعور السيء اللي أنا بخليني مش حابة أعيش، أو اليوم مش طايقة أحكي مع حدا، مش طايقة أشوف حدا. شو ما كان سبب الحزن هو حزن، شو ما كان سبب النكد والسلبية اليوم هي سلبية بالنهاية. فبتمنى إني بكلامي أقدر أفيد أي حدا متضايق، لأنه هاي الشغلات هي اللي كانت تشجعني إني أتحسن، تعطيني شوية إيجابية، تقويني. بتمنى إنها تفيد معكم. طبعا هي شغلات يمكن شوي تختلف من شخصية للتانية، ولكن أنا حابة إني أعطي كل إشي ساعدني، لأني زي ما قلت لكم هو مش إشي واحد زي كبسة زر بكبسها وخلص بصير إنسانة إيجابية وما عندي أي مشاكل ولا أي هموم. فاللي حابة أحكي اليوم إنه واحدة من الشغلات اللي بتساعد، واللي أنا اكتشفتها للأسف بعد كتير سنين طويلة من مرضي، اللي هي إنك تقابل ناس عندهم نفس مشكلتك. يعني أنا كمريضة روماتويد من كم سنة، عن طريق الإيفنتس اللي بتصير لمرضى الروماتويد، اتعرفت على مجموعة من المرضى، وصرنا مع بعض، عملوا زي جروب، وصرنا نلتقي تقريبا كل شهر مرة، وغير عن الإيفنتس اللي بنعملها كل سنة مرتين أو 3. فهاي التجمعات اللي بتجمعني مع المرضى اللي بيفهموني وبيحسوا بوجعي، أو فاهمين أنا بشو مرقت بدون ما حتى ما أحكي، يعني سبحان الله شعور مريح، ريحني بدون أي سبب. ما فيش داعي إني أعمل لإشي، يعني بس إني أقعد معهم. لو قلت لهم إيدي بتوجعني هم فاهمين، لو حكيت لهم عن شغلة معينة مرقت فيها معظمهم مرقين فيها مثلها، سواء بشكل أقسى أو بشكل أخف، بس فاهمين بعض. لو حتى ما حكينا، ناس قادرة إني أكون قدامهم بطبيعتي، خصوصاً إنه يعني لو في منكم لساتهم ناس مرقين بشعور الخجل اللي حكيت عنه أنا بفيديو سابق، واللي لسه كمان طبعاً لازم أحكي عنه أكتر وأكتر، ولكن لو لسه في منكم موجودين بمرحلة الخجل، فلو أنتوا قعدتوا مع ناس زي وضعكم ما تتخيلوا قد ايه الراحة النفسية رح تحسوها. انتوا مش مضطرين قدام هدول الناس لا تخبوا مرضكم، ولا تخبوا وجعكم، ولا مضطرين تشرحوا عن حالكم، ولا مضطرين تبرروا ليش أنا ما بقدر أفتح القنينة، ليه أنا ما بقدر أقعد على الأرض. خلص وضعكم مفهوم لو بدون ما تحكوا. فهي شغلة نفسية، يعني تخيل يعني أي حدا عنده مشكلة مثلا بشغله، وقعد مع شخص بنفس يعني بالصدفة إنه عنده نفس المشكلة تبعت شغله، حتلاقيهم التنين تحمسوا وبلشوا يحكوا لبعض، والتنين بدون ما يكملوا الموضوع بيكونوا فاهمين على بعض نفس المعاناة ونفس الزعل ونفس المأزق اللي مرقوا فيه، لأنهم التنين مرقوا بنفس تقريبا نوع المشكلة اللي بحكي فيها. واحدة تانية مرقت بمشكلة شخصية، لقت بالصدفة واحدة عندها نفس المشكلة الشخصية. يعني حياتنا ما هي المشاكل الموجودين من الحياة موزعين علينا، فتنتين التقوا عندهم نفس المشكلة الشخصية. لو بدأوا يفضفضوا لبعض أو يحكوا لبعض، أو حتى بدون ما يحكوا مع بعض، مجرد يعني جلستهم مع بعض، بتحس إنه أنا
قاعدة مرتاحة، مش مضطرة أبرر عن حالي، مش مضطرة أوضح أنا شو حاسة. اللي قبالي أو اللي قاعدة معي حاسة معي كتير منيح، حتى لو أنا ما حكيت فهمتني. مجرد شعور إنه حدا بالدنيا يفهمك حتى لو ما حكيت شعور جدا مريح، على الأقل بالنسبة لي أنا حسيته. فلو كان هالشي ما جربتوه لساتكم، بتمنى أنكم تجربوه وما تاخذوا قرار من هلا إنه لا مش حاسة إنه رح يفيدني، مش حاسة إنه. بليز جربوا، لأني زي ما قلت لكم لما أي حدا بده يساعدكم لا تسكروا الباب بوجهه، وأي حدا بده يعطيكم أي طريقة سخيفة ولا مهمة ولا خرافية اللي ممكن في احتمال تحسن نفسيتكم أو تقلل السلبية اللي جواتكم، لا ترفضوها، سواء مني أو من غيري أو من الدكتور أو من أي حدا. حاولوا، لأنه ممكن هلأ بينك وبين حالك تحكي إنه أنا لا ما مش حاسة، مش جا بالي، ما بدي. خصوصاً الواحد لما يكون جواته سلبية دائماً شعور الرفض بيجي له قبل شعور القبول. ولكن نصيحة مني، لا ترفضوا إشي قبل ما تجربوه، ولا تجربوا حتى بس من مرة واحدة. شو ما أجاكم خيار جديد أنتم ما جربتوه، جربوه مرة ومرتين وثلاثة، ما بتعرفوا إيش الإشي اللي ممكن يأثر عليكم ويريحكم. بتمنى أكون فدتكم بهذا الفيديو، وإن شاء الله يعني كل مرة راح أصير أحاول أعطيكم كل الشغلات اللي عن جد كانت تريحني تساعدني، لأنهم هم مجموعة شغلات مجموعة عوامل ساعدتني إني أصير إنسانة إيجابية. أكيد الفضل الأول والأخير لربنا، وبس ربنا زرع فيها الشغلة وأنا الحمد لله سعيت فيها. أنا مش خلص رميت حالي هيك وحكيت إذا ربنا بده يطلعني منها بيطلعني، إذا ما بده يطلعني خلص ما بيطلعني. مش هيك الحياة. ربنا طلب منا نتوكل عليه ونسعى، نتوكل مش نتواكل. أظن كلنا بنعرف الفرق بين هدول الكلمتين يعني. واللي ما بيعرف إنه نتوكل على ربنا إنه نترك الأمور بإيد ربنا بعد ما إحنا نكون عملنا كل الجهد اللي نقدر عليه. أما نتواكل هي زي الشخص اللي بده يضل نايم على الفرشة ويحكي ما هي رزقتي مكتوبة عند ربنا، وبيعطيني إياها خلص، ما هي هيك مكتوبة، أنا ليش بدي أقوم أشتغل؟ فهذا بيفرق عن الشخص اللي بيصحى كل يوم وبيروح على دوامه وبيداوم لحتى يحصل على رزقته اللي أصلاً ربنا كاتب له إياها. فنفس الشيء بدك تحصل على راحة نفسية، طاقة إيجابية، تقبل، نفسية حلوة. هاي ما بتيجي هيك يعني شتاء من فوق. يا ريت كل واحد بيسعى لنفسه، وكل واحد بالدنيا له مفتاح، بس بدنا نحاول. لو ما زبط المفتاح الأول بجرب المفتاح الثاني، لو ما زبطت الطريقة الثانية بجرب الثالثة. المهم ما يضل جواتي يأس إنه الدنيا مسكرة وعمرها ما راح تزبط أو أنا عمري ما راح أنبسط. يا رب أكون فدتكم بهذا الفيديو، وإن شاء الله يكون يومكم كتير حلو. حاولوا اليوم تدوروا على أي شيء ممكن يبسطكم، لو حتى صغير، لو حتى مجرد كاسة قهوة تشربوها اعملوها. المهم إنكم تدوروا على أي شيء بيبسطكم وتعملوه. من هون للفيديو القادم بقول لكم الدنيا حلوة وبنشوفكم على خير ويعطيكم العافية. شغلة بس واحدة نسيت أضيفها، إنه أنا اليوم أساساً حكيت بالموضوع لأنه اليوم كان عندي هذا الاجتماع، فبس مشان تعرفوا شو يعني قد ايه عم ببذل جهد، بس مشان اخذ هاي الطاقة الحلوة اللي باخذ من هذا الاجتماع انا مضطرة اسوق ساعتين كاملين مشان اجي لهذا الاجتماع، وساعتين كاملين مشان ارجع على بيتي. فكل هذا الجهد، وحتى وانا الحمد لله اني من زمان تقبلت مرضي ومن زمان يعني الحمد لله اموري منيحة، لكن مع هيك أنا محتاجة دائماً إني أشحن طاقتي الإيجابية، لأنه بقدر أصورها يعني هي زيها زي بطارية الموبايل، بدها دائماً شحن. مش إني أحكي خلص أنا تقبلت ويلا خليني. أنا دائماً عم بسعى بكتير شغلات، وإن شاء الله كلها راح أحكيها، يعني عم بعطيكم إياها واحدة واحدة إن شاء الله لحتى تقدروا تطبقوهم واحدة واحدة. فهو كتير شغلات عم بعملها بشكل مستمر لحتى دائماً أضلني محافظة على يعني الطاقة الإيجابية، حب الحياة والشغف للحياة كلياتها. فهاي مش خلص إنها هي إجت وبحطها وبسكر عليها وخلص هي موجودة، بدها شحن باستمرار. فقد ما هي عن جد إشي مريح وبيعمل هيك بسحب
شغلات سلبية، بسحب تعب، بسحب نفسية. عن جد هاي القعدات كتير مفيدة، بتمنى انكم عن جد تسعوا لها. وممكن تلاقوا يعني حتى واحدة من الطرق انكم تلاقوا هدول المرضى ممكن عن طريق السوشيال ميديا، او تسألوا معارفكم اذا بيعرفوا حدا من هدول المرضى. يعني حتى بالذات بصراحة السوشيال ميديا ما خلت اشي صعب علينا لحتى انه نلاقيه. بتقدروا تدوروا على جروبات لمرضى الروماتويد او اي مرض موجود عندك، وتتعرفوا على صحبات لإلكم، تصيروا مع بعض نحكي انه انتم صحبات المرض، صحبات الهم، او تسموا حالكم السبورت جروب، صحبات الدعم. وتشوفوا انكم ان شاء الله رح ترتاحوا وتستفيدوا مع بعض. ما تحكموا على الموضوع قبل ما تجربوه. بتمنى اني اكون فدتكم اليوم، وبرجع بحكي لكم كمان مرة يعطيكم العافية.